Mama. हाँ हाँ उधर कैसे الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله اللهم اغفرها وارحمها ولا تعذبها واجعل الجنة مثواها. اللهم نقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم باعد بينها وبين خطاياها.